أهلا ومرحبا بكم أصدقائي في رحلة جديدة في وادي القراءة. رحلتنا اليوم ستكون مع كتاب كن قويا عقليا، درب عقلك على التغلب على أي شيء. كثيرا ما نستمع إلى ملخصات كتب، ولكن لا نعرف كيف نستفيد من أفكار الكتاب وكيف نطبقها في حياتنا. وهذا ما نركز عليه دائما في ملخصاتنا، وهي إعطاء الفكرة الأساسية وإعطاء أمثلة توضيحية مع شرح كيفية تطبيق الفكر عمليا في حياتك والاستفادة منها لتشعر بتغيير حقيقي. قبل بدء رحلتنا اليوم، إذا أعجبك كتاب اليوم لا تنسى الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أحبائك والاشتراك في وادي القراءة لتصلك أحدث الإصدارات. فلنبدأ. جميعنا نواجه لحظات نشعر فيها بالضعف والتردد، وأن عقولنا تقف في طريق تحقيق ما نريد. قد تكون هذه اللحظات عبارة عن ضغوط عمل أو تحديات شخصية، أو حتى مجرد صراع داخلي مع الشك والخوف. لكن الخبر السار هو أن هذا ليس قدرا محتوما. هذا الكتاب يقدم لك الأدوات والاستراتيجيات العملية التي تحتاجها لتجاوز هذه العقبات وبناء قوة عقلية حقيقية. ستتعلم كيف تتحكم في أفكارك ومشاعرك، وكيف تحول النكسات إلى دروس قيمة، وكيف تعيش حياة أكثر ثقة ومرونة. الفكرة الأساسية فهذا الكتاب هي أن الحياة لا تتوقف عن طرح التحديات، والقوة العقلية ليست في تجنب هذه التحديات، بل في كيفية الاستجابة لها بطريقة بناءة وغير متزعزعة. كما قال الفيلسوف الرواقي إكتيتوس: الأمر لا يتعلق بما يحدث لنا، بل بكيفية تفاعلنا معه. القوة الذهنية لا تعني امتلاك قدرات خارقة، بل تبدأ من أبسط شيء: الأفكار. أفكارنا تشكل أفعالنا، وأفعالنا تخلق عاداتنا، وعاداتنا تحدد مسار حياتنا. الفصل الأول من الكتاب برمجة عقلياتك، وهو يحدثنا عن إعادة برمجة عقلك، فهو الأساس الأول للقوة الذهنية. والفكرة الأساسية في هذا الفصل أن العقل هو البرنامج الذي يتحكم في كل فعل وعاطفة وقرار. الأفكار السلبية تعيق التقدم. يجب تغيير التفكير بوعي من خلال التأكيدات الإيجابية والتركيز على الامتنان وتحدي المعتقدات المحدودة. الطريقة التي نفكر بها تشكل واقعنا. عندما تقول لنفسك لا يمكنني فعل ذلك، فإنك تعطي عقلك أمرا يتبعه. التفكير السلبي يخلق حلقة مفرغة من الشك الذاتي والفشل. ويركز هذا الفصل لبرمجة عقلك على 3 نقاط أساسية، وهي التأكيدات وممارسة الامتنان وتحدي المعتقدات. وسأشرح لك بالتفصيل في الدقائق التالية كل نقطة على حدة وكيفية تطبيقها في حياتك. عليك أن تتبنى عبارات إيجابية عن ذاتك وقدراتك. هذه العبارات هي ما يعرف بالتأكيدات. تخيل معي رياضي يشعر بالخوف قبل المنافسة، يردد عبارات تأكيدية مثل: أنا مستعد وقوي، لتعزيز ثقته بنفسه. ثانياً، ممارسة الامتنان لتدريب العقل على رؤية الإيجابيات، وهو التركيز على ما تمتلك من نعم وإيجابيات في حياتك. تخيل معي شخص فقد وظيفته، بدل من تركيزه على فقدان وظيفته بدأ يركز على صحته وعائلته الداعمة، ويشعر بالامتنان لهذه النعم، مما يقلل من شعوره باليأس. وأخيراً، تحدي المعتقدات المحدودة التي غالباً ما تكون مبنية على الخوف أو التجارب السابقة وليست على الواقع. مثال على ذلك: طالب يعتقد أنه ضعيف في الرياضيات يبدأ في دراسة المادة بجدية ويطلب المساعدة عند الحاجة، ويثبت لنفسه أنه قادر على التحسن. والآن، كيف تطبق فكرة برمجة عقلك باتباع هذه النقاط ال3؟ أولاً، صياغة تأكيدات قوية. اجعل تأكيداتك شخصية وحاضرة وإيجابية. كررها بصوت عال عدة مرات في اليوم. ثانياً، ممارسة الامتنان بانتظام. احتفظ بمذكرة امتنان وسجل فيها 3 إلى 5 أشياء تشعر بالامتنان لها كل يوم. ثالثاً، تحليل المعتقدات المحدودة. اكتب قائمة بمعتقداتك السلبية واسأل نفسك عن مصدرها وما إذا كانت حقيقية، ثم استبدلها بمعتقدات أكثر تمكيناً. الفصل الثاني: بناء الثقة الداخلية، حيث يحدثنا عن تطوير إيمان لا يتزعزع في نفسك. الفكرة الأساسية في هذا الفصل هي
أن الثقة بالنفس ليست فطرية، بل تبنى مع الوقت من خلال الحديث الإيجابي مع الذات، والاعتراف بنقاط القوة والنجاحات السابقة، والاحتفال بالانتصارات الصغيرة، وفصل تقدير الذات عن التحقق الخارجي، وتغيير النظرة إلى الفشل كفرصة للنمو، وإحاطة النفس بأشخاص إيجابيين. ويمكنك بناء الثقة الداخلية من خلال التركيز على 3 نقاط أساسية. أولاً، الاعتراف بالنجاحات. بناء الإيمان بالنفس يبدأ بالتعرف على نقاط القوة والنجاحات السابقة حتى الصغيرة، وتدوينها ومراجعتها لتذكير الذات بالقدرات. كما أن الاحتفال بالانتصارات الصغيرة يعزز الثقة. مثال علي: ذلك شخص تغلب على مرض خطير، يحتفل بهذه القوة والإرادة كمثال على قدرته على تجاوز الصعاب. ثانياً، فصل تقدير الذات عن التحقق الخارجي. من المهم فصل تقدير الذات عن آراء الآخرين والتركيز على القيمة الداخلية، فالفشل يجب أن ينظر إليه كفرصة للتعلم وليس دليلاً على عدم الكفاءة. تخي معي فنان يتلقى نقداً سلبياً لعمله، لا يسمح لهذا النقد بتحديد قيمته الذاتية كمبدع، ويركز على قيمته الداخلية. ثالثاً، إحاطة النفس بالإيجابية. البيئة الداعمة تلعب دوراً كبيراً في تعزيز الثقة بالنفس. مثال علي ذلك: رائد أعمال محاط بموجهين وأصدقاء داعمين يشجعونه ويقدمون له النصيحة في الأوقات الصعبة. والآن صديقي، كيف تطبق عملياً فكرة بناء ثقتك الداخلية؟ عليك 5 خطوات. أولاً، إنشاء ملف إنجاز. احتفظ بسجل مكتوب أو رقمي لإنجازاتك ونجاحاتك وراجعه بانتظام. ثانياً، ممارسة الثناء على الذات. تحدث مع نفسك بلطف وتشجيع كما تتحدث مع صديق مقرب. ثالثاً، تحديد مصادر التحقق الخارجي. كن واعياً للمواقف التي تسعى فيها للحصول على موافقة الآخرين، وحاول تقليل اعتمادك عليها. رابعاً، تحليل حالات الفشل. بعد كل فشل اسأل نفسك: ماذا تعلمت؟ وكيف يمكنني التحسين في المرة القادمة؟ خامساً، اختيار دائرة علاقاتك بعناية. قضِ وقتاً أطول مع الأشخاص الذين يدعمونك ويؤمنون بك. الفصل الثالث: إعادة صياغة السلبية إلى فرص للنمو. الفكرة الأساسية في هذا الفصل هي أن السلبية هي جزء حتمي من الحياة، لكن قوتها في التأثير علينا تعتمد على كيفية استجابتنا لها. إعادة صياغة السلبية هي مهارة مكتسبة تتطلب الممارسة، ولاكتساب هذه المهارة عليك القيام ب4 خطوات. الخطوة الأولى وهي التعرف على السلبية على حقيقتها. إنها حالة مؤقتة وليست حقيقة دائمة، وغالباً ما تنبع من الخوف أو عدم الأمان أو التجارب السابقة. الخطوة الثانية هي تحدي الأفكار السلبية. تحد هذه الأفكار بسؤال نفسك عن مدى فائدتها وصحته. مثال علي: ذلك شخص يفكر: أنا دائماً أفشل. يسأل نفسه: هل هذا صحيح في كل موقف؟ متى نجحت في الماضي؟ ويستبدلها بفكرة: قد أواجه صعوبات لكنني أتعلم وأتحسن. ثالثاً، البحث عن الدروس غير وجهة نظرك بطرح سؤال قوي: ماذا يمكنني أن أتعلم من هذا؟ كل موقف صعب يحمل درساً قيماً. تخيل معي رائد أعمال يفشل مشروعه الأول، يحلل الأسباب حول إدارة المخاطر والتسويق ويتعلم منها، ويطبق هذه الدروس في مشروعه التالي. رابعاً، التركيز على الامتنان والتخيل الإيجابي. التركيز على الامتنان حتى في الأوقات الصعبة مع التخيل الإيجابي للتغلب على الموقف سوف يمكنه أن يساعد في تغيير ردود أفعالنا تجاه السلبية. مثال علي: التخيل الإيجابي: طالب يشعر بالقلق قبل امتحان صعب، يتخيل نفسه وهو يجيب بثقة وينجح، مما يقلل من توتره ويزيد من ثقته. والآن أصدقائي، كيف نطبق عملياً فكرة إعادة صياغة السلبية في حياتنا؟ إليكم النصائح التالية. أولاً، راقب تكرار الأفكار السلبية والمواقف التي تثيرها. ثانياً، أطرح أسئلة محفزة للتغيير. بدلاً من لماذا يحدث هذا لي؟ اسأل: كيف يمكنني التعامل مع هذا؟ أو ما هي الفرص المتاحة هنا؟ ثالثاً، قم بإنشاء قائمة دروس مستفادة. بعد كل تحد سجل ما تعلمته وكيف يمكنك تطبيق هذه الدروس في المستقبل. رابعاً، ممارسة تمرين الامتنان اليومي. في نهاية كل يوم اكتب 3 أشياء على الأقل تشعر بالامتنان لحدوثها.
خامساً، استخدام التأكيدات الإيجابية المضادة للسلبية. عندما تراودك فكرة سلبية، واجهها بتأكيد إيجابي قوي. وبتطبيق هذه النصائح الخمس، يمكنك اكتساب مهارة إعادة صياغة السلبية. الفصل الرابع: إتقان فن الانضباط الذاتي. الفكرة الأساسية: الانضباط الذاتي هو أساس القوة العقلية والقدرة على تحقيق الأهداف. فالانضباط الذاتي ليس موهبة فطرية، بل مهارة يمكن اكتسابها بالممارسة والمثابرة. ولاكتساب هذه المهارة، يا صديقي، استمع إلي جيداً. أولاً، تحديد أهداف واضحة ومهمة بما فيه الكفاية لتحفيزنا. مثال علي ذلك: شخص يريد إنقاص وزنه يحدد هدفاً محدداً، مثلاً خسارة 5 كيلوغرامات في شهرين، ويفهم سبب أهمية ذلك، وهو تحسين الصحة وزيادة الثقة بالنفس. ثانياً، تقسيم الأهداف الكبيرة إلى خطوات أصغر مما يجعلها أقل إرهاقاً ويسهل تحقيقها، تماماً مثل كاتب يريد إنهاء رواية يلتزم بكتابة عدد معين من الكلمات يومياً بدلاً من الشعور بالإرهاق من حجم المهمة الكلي. ثالثاً، إنشاء روتين والالتزام به، مما يقلل من الحاجة إلى الاعتماد على قوة الإرادة وحدها. فالكاتب الذي تحدثنا عنه والذي يريد كتاب رواية، إذ قام بإنشاء روتين يومي بكتابة بعض الكلمات، سيعتاد على ذلك ويلتزم به، لأن ذلك سيجعله يقترب يوماً بعد يوم من هدفه، وهو إنهاء الرواية، ولا يعتمد هنا على إرادته. رابعاً، التخلص من المشتتات والإغراءات في بيئتنا يعزز قدرتنا على التركيز. فالكاتب يحتاج لإنهاء روايته أن يتخلص من المشتتات ليستطيع التركيز في تسلسل أحداث الرواية. خامساً، تأخير الإشباع، وهذا يعني تذكير أنفسنا بالفوائد طويلة الأجل لأفعالنا، يساعد في مقاومة الإشباع الفوري. فإذا عدنا إلى مثال الشخص الذي لديه هدف إنقاص وزنه ويتبع نظاماً غذائياً صحياً، عليه أن يقاوم الرغبة في تناول وجبة سريعة ويفكر في الفوائد الصحية طويلة الأجل، وهذا هو تأخير الإشباع الفوري. مكافأة الجهود: مكافأة أنفسنا على جهودنا يعزز السلوك الإيجابي وينميه. فالشخص الذي يريد إنقاص وزنه 5 كيلو في شهرين، بعد الشهر الأول الذي استطاع إنقاص 2.5 كيلو من وزنه، علبه مكافأة نفسه. علي ذلك. والآن، كيف نستطيع اكتساب مهارة الانضباط الذاتي في حياتنا؟ أصدقائي، عليك اتباع ما يلي من خطوات. ابدأ بخطوات صغيرة، لا تحاول تغيير كل شيء مرة واحدة. ركز على بناء عادة واحدة في كل مرة. استخدم قوة لماذا. اربط أهدافك بقيمك ورغباتك العميقة لتعزيز الدافع. تتبع تقدمك. احتفظ بسجل لجهودك وإنجازاتك الصغيرة للاحتفاظ بالتحفيز. كن لطيفاً مع نفسك عند الانتكاس. الانتكاسات جزء طبيعي من العملية. تعلم منها وعد إلى المسار الصحيح. ابحث عن نماذج للانضباط. استلهم من الأشخاص الذين يتمتعون بانضباط ذاتي قوي. الفصل الخامس: بناء المرونة الذهنية. الفكرة الأساسية لهذا الفصل هي أن المرونة الذهنية هي القدرة على التعافي من الشدائد والانتكاسات والمضي قدماً. إنها القوة الداخلية التي تسمح لنا بتحمل الصعاب والتكيف مع التغيير والازدهار في وجه التحديات. وبناء المرونة الذهني هي عملية مستمرة تتطلب النمو والتأمل الذاتي والممارسة. لتحقيق المرونة الذهنية أبداً، أولاً بتغيير النظرة للتحديات ورؤيتها كفرص للنمو. تمام ممثل شخص يفقد وظيفته يرى فيها فرصة لاستكشاف مسار مهني جديد كان يخشى تجربته من قبل. ثانياً، الوعي الذاتي وفهم مشاعرنا ومحفزاتنا يساعدنا في الاستعداد للتعامل مع المواقف الصعبة. تخيل معي شخص يدرك أنه يميل إلى الغضب عند الشعور بالإرهاق، يتعلم أخذ فترات راحة لتجنب الوصول إلى تلك الحالة. ثالثاً، إنشاء نظام دعم قوي من الأشخاص الذين يرفعون من معنوياتنا أمر ضروري تماماً. مثل طالب يواجه صعوبات في دراسته يعتمد على أصدقائه وعائلته للحصول على التشجيع والدعم. رابعاً، ممارسة الرعاية الذاتية الجسدية والعاطفية والعقلية. تبني أساساً قوياً للصمود. مثال على ذلك شخص محترف يعمل لساعات طويلة، يحرص على ممارسة الرياضة بانتظام والحصول على قسط كاف من النوم للحفاظ على طاقته وتركيزه. خامساً، تعلم إدارة التوتر بفعالية يساعد في الحفاظ على الهدوء والتركيز.
مثل الأشخاص الذين يتعاملون مع ضغوط العمل، يتعلمون تقنيات التأمل والتنفس العميق لتهدئة عقلهم. 6. إعادة تأطير الفشل كجزء من النمو وتعزيز التفاؤل والامتنان يقوي مرونتنا. كيف نطبق فكرة المرونة الذهنية كما ذكرها الكتاب في حياتنا؟ أصدقائي، عليك 6 نصائح. 1. طور وعيك الذاتي، خصص وقتا للتفكير في مشاعرك وردود أفعالك. 2. ابحث عن مرشدين ونماذج للمرونة، تعلم من الأشخاص الذين أظهروا قدرة على التغلب على الصعاب. 3. ضع حدودا صحية، تعلم أن تقول لا للالتزامات التي تزيد من توترك. 4. مارس تقنيات الاسترخاء بانتظام، جرب التأمل أو اليوجا أو التنفس العميق. 5. احتفل بانتصاراتك الصغيرة، اعترف بتقدمك وقدر جهودك. 6. كن لطيفا مع نفسك في الأوقات الصعبة، عامل نفسك بتعاطف وتفهم. الفصل السادس: إتقان التحكم العاطفي. الفكرة الأساسية هنا هي التحكم العاطفي، هو القدرة على التعرف على مشاعرنا وإدارتها وتنظيمها بطريقة تخدمنا بدلاً من أن تخرب حياتنا. أولاً، الوعي العاطفي، وهو إدراك ما نشعر به في اللحظة وفهم الأسباب الكامنة وراء تلك المشاعر. ثاني، اليقظة الذهنية، تعلمك مراقبة أفكارك ومشاعرك دون إصدار أحكام، وتخلق وقفة بين الشعور والفعل تماماً، مثل عند الشعور بالتوتر قبل عرض تقديمي، يركز الشخص على أنفاسه للحظات لتهدئة أعصابه. ثالثاً، التعامل مع المشاعر السلبية، الغضب، الإحباط، الخوف، الحزن، بالاعتراف بها وتوجيهها بطرق صحية. رابعاً، تنمية المشاعر الإيجابية، الامتنان، الفرح، التعاطف، يعزز مرونتنا العاطفية. خامساً، تطوير مهارات تواصل قوية، يساعد في التعبير عن المشاعر بطريقة بناءة. والآن صديقي المستمع إليك نصائح للتطبيق العملي لفكرة إتقان التحكم العاطفي في حياتك. 1. مارس تدوين اليوميات العاطفية، سجل مشاعرك بانتظام وحاول تحديد محفزاتها. 2. جرب تمارين اليقظة الذهنية والتأمل، ابدأ ببضع دقائق يوميا وزد المدة تدريجيا. 3. طور آليات صحية للتعامل مع المشاعر السلبية، ابحث عن أنشطة تساعدك على تفريغ طاقتك بطريقة إيجابية مثل الرياضة أو الفن. 4. تدرب على رؤية المواقف من زوايا مختلفة، حاول أن تفهم وجهات نظر الآخرين. الفصل السابع: عيش الحياة المنضبطة لتصبح غير قابل للإيقاف. الفكرة الأساسية هنا هي أن الانضباط هو أساس إطلاق العنان لإمكاناتنا الكاملة وتحقيق أهدافنا. إنه القدرة على الاستمرار في التركيز وإحراز تقدم ثابت ومقاومة المشتتات. تبدأ الحياة المنضبطة بامتلاك رؤية واضحة للأهداف، المراد تحقيقها وأسباب أهميتها. مثال على ذلك: شخص يريد أن يصبح كاتباً، يحدد نوع الكتب التي يريد كتابتها والجمهور الذي يستهدفه وسبب أهمية الكتابة بالنسبة له. إنشاء روتين يومي يتضمن وقتاً للأولويات، يلغي الحاجة إلى الاعتماد على قوة الإرادة وحدها. تخيل معي موسيقي يريد أن يتقن عزف آلة موسيقية، ماذا سيفعل؟ بالطبع سوف يخصص ساعة يومياً للتدريب على آلته الموسيقية في نفس الوقت كل يوم. يأتي بعد إنشاء روتين التخلص من المشتتات في البيئة المحيطة أمر بالغ الأهمية. أيضاً مشاركة الأهداف مع الآخرين أو تتبع التقدم يعزز الالتزام. وكما ذكرنا سابقاً في الفصل الرابع، تعلم تأخير الإشباع وتفضيل المكافآت، طويلة الأجل على الملذات، قصيرة الأجل ضروري. ويذكرنا أيضاً الكتاب بتخصيص وقت للراحة والتعافي، فهذا لا يقل أهمية عن العمل الجاد. أيضاً التعامل مع الانتكاسات كجزء طبيعي من العملية والتعلم منها، والاحتفال بالتقدم يعزز العادات ويحفز على الاستمرار. نصائحي إليك يا صديقي لتطبيق هذه الفكرة والاستفادة منها في حياتك: عليك تطبيق مايلي. حدد أولوياتك بوضوح، ركز على المهام الأكثر أهمية التي تقربك من أهدافك. 9. استخدم أدوات إدارة الوقت، جرب تقنيات مثل مصفوفة أيزنهاور أو تقنية بومودورو لزيادة الإنتاجية. 3. كن حازماً بشأن وقتك، تعلم أن تقول لا للالتزامات التي لا تتماشى مع أولوياتك.
قسم أهدافك إلى مهام قابلة للتنفيذ. حول الأهداف الكبيرة إلى خطوات صغيرة وملموسة. 5. راجع أهدافك بانتظام. ابقى على اتصال برؤيتك وقم بتعديل خططك حسب الحاجة. 6. كافئ نفسك على الالتزام. احتفل بإنجازاتك وجهودك للحفاظ على الحافز. الفصل الثامن: إدارة التوتر بفعالية. الفكرة الأساسية فهي ذا الفصل هي أن التوتر هو استجابة طبيعية للتحديات، ولكن إدارته بفعالية ضرورية للحفاظ على صحتنا العقلية والبدنية وقوتنا العقلية. تبدأ إدارة التوتر بفهم مصادره وتقسيم المهام الكبيرة إلى خطوات أصغر يجعلها أقل إرهاقاً، ثم ممارسة تقنيات التنفس العميق والاسترخاء تهدئ العقل والجسم. ويأتي في المقام الثالث لإدارة التوتر إعطاء الأولوية للرعاية الذاتية، النوم الكافي، التغذية الصحية، ممارسة الرياضة، الهوايات يجدد طاقتنا، وأيضاً بناء نظام دعم من الأصدقاء والعائلة أو المرشدين يوفر لنا مساحة للتحدث والحصول على منظور مختلف. أيضاً تساعد إدارة الوقت بفعالية على التقلي من الشعور بالضغط والاندفاع. أيضاً تبني عقلية التقبل والقدرة على التكيف مع ما لا يمكن تغييره، يقلل من مقاومة الواقع. الآن كيف يمكنك الاستفادة من هذا الفصل في حياتك إليك؟ الخطوات التالية: حدد محفزات التوتر الخاصة بك. كن واعياً للمواقف والأشخاص الذين يثيرون التوتر لديك. 2. تعلم تقنيات إدارة الوقت الفعالة. استخدم أدوات مثل قوائم المهام والجداول الزمنية لتنظيم وقتك. 3. مارس تقنيات الاسترخاء بانتظام. جرب التأمل، اليوجا، تمارين التنفس العميق أو الاسترخاء التدريجي للعضلات. 4. اجعل الرعاية الذاتية أولوية. خصص وقتاً للأنشطة التي تستمتع بها وتجدد طاقتك. 5. تواصل مع الآخرين للحصول على الدعم. لا تتردد في التحدث عن مشاعرك ومخاوفك مع الأشخاص الذين تثق بهم. 6. تعلم أن تقول لا للالتزامات غير الضرورية. حافظ على طاقتك ووقتك للأشياء الأكثر أهمية. 7. ركز على ما يمكنك التحكم فيه. لا تضيع طاقتك في القلق بشأن الأشياء التي تخرج عن سيطرتك. ابحث عن طرق صحية لتفريغ التوتر. مارس الرياضة، استمع إلى الموسيقى، أو انخرط في أنشطة إبداعية. الفصل التاسع: بناء المرونة من خلال الفشل. الفكرة الأساسية لهذا الفصل: الفشل جزء لا مفر منه من الحياة، وكيفية استجابتنا له تحدد ما إذا كان سيصبح عقبة أو نقطة انطلاق نحو النجاح. بناء المرونة من خلال الفشل يتطلب تغيير طريقة تفكيرنا فيه، ورؤيته كفرصة للتعلم والنمو بدلاً من دليل على عدم الكفاءة. يتضمن ذلك التفكير في أسباب الفشل وما يمكن تعلمه منه، والتخلي عن الكمالية، وتقبل الأخطاء كجزء من العملية، وتطوير عقلية النمو التي ترى الفشل كفرصة للتحسين، وطلب الدعم من الآخرين، واتخاذ إجراءات بناءة بعد الفشل، والاحتفال بالتقدم بغض النظر عن النتيجة النهائية، وممارسة التعاطف مع الذات في أوقات الإحباط. إليكم أصدقائي نصائح للتطبيق العملي للفكرة الأساسية لهذا الفصل. غير لغتك عن الفشل. بدلاً من لقد فشلت، قل لقد تعلمت شيئاً. والتاي: حلل أسباب الفشل بموضوعية. ركز على الحقائق بدلاً من المشاعر. 3. ضع خطة للتعافي بعد الفشل. حدد الخطوات التي ستتخذها للمضي قدماً. 4. ابحث عن قصص ملهمة لأشخاص نجحوا بعد الفشل. تعلم من تجاربهم. 5. كن صبوراً مع نفسك. التعافي من الفشل يستغرق وقتاً. 6. ركز على النمو بدلاً من النتائج فقط. قدر العملية والجهد المبذول. 7. تذكر أن الفشل لا يحدد قيمتك كشخص. الفصل العاشر: تعزيز عقلية النمو. الفكرة الأساسية للفصل العاشر هي عقلية النمو. هي الاعتقاد بأن قدراتنا وذكائنا وإمكاناتنا ليست ثابتة، بل يمكن تطويرها من خلال التفاني والجهد والتعلم والمثابرة. تعزيز عقلية النمو يبدأ بالتعرف على أفكار العقلية الثابتة وتحديها. الاعتقاد بأن المواهب والقدرات ثابتة، استبدال هذه الأفكار بأخرى تشجع على النمو.
يمكنني أن أتحسن بالممارسة. تقبل التحديات ورؤية الجهد كطريق للإتقان وليس كعلامة على عدم الكفاءة. النظر إلى الفشل كتغذية راجعة وفرصة للتعلم. تقبل التعليقات البناءة واستخدامها للتحسين. إحاطة النفس بمؤثرات إيجابية، أشخاص يتبنون عقلية النمو. ممارسة الامتنان للتقدم المحرز والفرص المتاحة للتعلم. ولتعزيز عقلية النمو، لديك كأصدقائي إليكم الخطوات التطبيقية التالية. أولاً، كن واعياً للغة التي تستخدمها عن نفسك وقدراتك. استبدل عبارات العقلية الثابتة بعبارات عقلية النمو. ثانياً، ابحث عن التحديات التي تدفعك للخروج من منطقة الراحة الخاصة بك. ثالثاً، ركز على عملية التعلم والنمو بدلاً من النتائج النهائية فقط. رابعاً، اطلب ملاحظات بناءة واسعة لتطبيقها. خامساً، تعلم من نجاحات وإخفاقات الآخرين الذين يتبنون عقلية النمو. سادساً، احتفل بنموك وتقدمك مهما كان صغيراً. سابعاً، آمن بقدرتك على التطور والتحسن المستمر. وهنا أصدقائي تنتهي رحلتنا اليوم مع كتاب كن قوياً عقلياً. درب عقلك على التغلب على أي شيء. أتمنى أن تكون حلقة اليوم نالت إعجابكم، والنصائح التي شاركتها معكم للتطبيق العملي لكل فكرة أساسية في كل فصل من الكتاب أفادتكم. لا تنسوا مشاركة الحلقة مع أصدقائكم والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد، وشاركونا في التعليقات عن أكثر التحديات اللي تواجهكم. وإلى اللقاء في الحلقة القادمة.